عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم علي من قناة علي العراقي، واليوم جايب لكم لعبة Boss Stickman لتمضية الوقت، وهي لعبة ال Archer. وتابعوا الشرح. ندخل على اللعبة. اللعبة بها عدة أطوار، مثل طور تلعب مع صديقك، طور ويا الجهاز، وطور تصيد بيه طيور. بس ندخل على أول طور، تلعب مع صديقك، يعني مثل ما نصح لعبة اثنين. مثل نضرب السهم، لازم تحدد الأحداثيات، تضبط الأحداثيات وترمي السهم. بس مثل هذا لازم تجي أكثر من ضربة، مثل بالراس هي أكثر شي تنقص الدم، وتستمر هيك اللعبة لحد ما ينضرب مرتين ويموت براسه. هسه مثل ما تشوفون طلع هواي دم ومات اللاعب. هسه يقول لي number 2 هو اللي فاز، اللاعب الثاني. والطور الثاني هو انه تلعب ويا ابو شو اسمه، ويا ابو الجهاز، vs computer. مثل ما تشوفون هسه انا ضربت، هو ابو الجهاز يلعب وياي، ونفس الشي لحد ما يطلع دم هواي ويموت. نعطيه ضربة شوية قوية. هسه ولو انا افوز عليه لو هو، اتوقع هو اللي حيفوز. خلنا نضبط الاحداثيات، اعطيه، خلنا نعطيه 17. مثل حطي احداثيات 18، 18 ايه اكثر، 18 700، بعد لازم تكون اكثر. خلنا نعطي 19، 20. على الأحداثيات 20. وكلها ضربة واحدة ويخسر. لا طولت عليكم. هاي 20. هسه مثل ما تشوفون طلع دم منه هواي وخسر. انا اللي فزت number 1. اطلع هسه نرجع للقائمة الرئيسية. الطور الثالث هو البيض، هيك وتصيدون طيور. بس هو هذا الطور ما له نهاية. وكان نهاية شرحنا لهذا اليوم، وهي لعبة تمضية الوقت Boss Stickman. وإذا عجبك الفيديو لا تنسى ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس لتصلك إشعارات قناتنا أول بأول. ومع السلامة، مع تحيات علي العراقي.